Je me présente Naïma Sizra, élève ingénieur à l'École nationale supérieure d'art et métier en première année cycle d'ingénieur. Je suis actuellement la responsable sponsoring du club art et métier mécatronique. En tant qu'élève ingénieur كيخلي عندي ميول انني نتعرف على لي نوفيل تكنولوجي في لي ديفيرون دومين، نتبادل المعارف ديالي مع دوطخ انجينيور اي زوطخ زيليف. وانا كيعجبني الدومين الكترونيك حيت فريمون شي حاجه اللي ولات دابا انديسبونسابل في حياتنا. اي حاجه ولا جديده الا وكتكون غون بارتي منها من الالكترونيك، دونك بغيت نديفلوبي هاد لو كوتي. اوسي كإليف انجينيور خاصني نكون partie de la réalisation des projets. Donc ça sera une belle chose d'avoir une expérience قبل ما تكون في le domaine professionnel. Aussi il faut s'habituer de travailler en équipe. وهادشي كامل عطاني le club art et métier mécatronique la possibilité de la كانت expérience زوينه انني ندخل الكلوب art et métier mécatronique حيت تعلمت بزاف ديال لي choses في les différents domaines informatique mécanique électronique. Les bases ديال البروغراماسيون كنت خديتهم من الكلوب حيت كنت دخلت في دوزيام اني، كنت دخلنا في الاس 3 وكنا لا بروغراماسيون كنقراوها حتى الاس 4 سو، وكنت خديت لي باز من الكلوب وتعلمت نخدم اون ايكيب حيت في لو كلوب ار ميتي ميكاترونيك جا بور بارطاجي لي كونيسونس اي بور ديفلوبي لي كومبيتونس. وحتى لا جيستيون دو طون كنقدر انني كومبينيزي ما بين كور و تي دي و كلوب، وحتى عاوتاني كنتعلموا في الكلوب لا بريسيسيون دو بارول. اوسي في لاني ديرنيير كانوا دو شوز اللي هما زوينين بزاف. كنا درنا فيزيت لواحد الفوروم ou aussi j'ai participé à l'événement Into the Maze d'après la réalisation d'un distributeur automatique. Et à la fin de la compétition, j'ai obtenu une attestation. صراحة كانت une bonne chose. C'est une belle chose d'intégrer le club art et métier mécatronique qui fait des choses les innovantes et créatives. السلام عليكم، انا هدى تزازي étudiante في البروميير اني سيكل دانجينيور ومسؤوله على اللوجيستيك في الكلوب ار ميتي ميكاترونيك. الانضمام ديال الميكاترونيك خلاني نستافد من دو كوتي، لو كوتي بروفيسيونيل حيت زدت تعلمت لا بروغراماسيون وبلا ما نساو لا سيرتيفيكاسيون اللي كتزيد اونريشيسي فيكتور. اي بور لو كوتي بيرسونيل فديفلوبيت راسي في لا جيستيون دو طون، لو ترافاي اون جروب، وتعلمت نبدا ناخذ لينيسياتيف باش نبدا بروجي ونتحمل المسؤوليه ديالي. الوغ دخلت الكلوب ار ميتي ميكاترونيك حيت عجبني الكونسيبت ديالهم اللي قريب من المجال الدراسي ديالي اوطون كانجينيور، واتيروني لي زاكتيفيتي اللي فيه بحال لي بروجي لي فيزيت اي لي كومبيتيسيون اللي كيزيدو يموتيفيو لي زيتيديون. السلام عليكم، معكم بدران عبد الصمد من club art et métier mécatronics. Je suis actuellement le trésorier de art et métier mécatronics. Bon, بغيت نقول لكم على الكلوب ديالنا، le club de pertinence et d'excellence. هذا الكلوب اللي هو un centre de partage au niveau de connaissances, au niveau de l'électronique, mécanique et l'informatique et la programmation. هذا الكلوب انا il m'a attiré l'attention dès le bac. كانوا كيبانوا لي دي بوبليكاسيون ا بروبو دي كومبيتيسيون اللي صراحه كانوا باقيين اكستراوردينير. روبوكون انتو ذا ميز وعجبوني بزاف وما كنعرفش نكون واحد من لي كومبيتون فيهم. جي بري لا ديسيزيون العام اللي فات في السيمستر الثاني على اساس انني نانتيغري الكلوب. Surtout, les عرفت بلي ils ont une bonne qualité في la formation ديالهم. J'ai intégré le club و malheureusement كان جا الكونفينمون و قلت بلي مع الكونفينمون ils vont arrêter بحال المدارس بحال هذا، ولكن كان العكس. كانوا دي فورماسيون كونتينيو soit en ligne وكانوا même واخا كان باغي يدير لي بروجي، ولكن كانوا لي مون البيرو ديما كيساندو لي زوطخ مون. والحوايج اللي استفدت كانوا بزاف سوا نيفو ديال السافوار فيف و السافوار فير. نيفو السافوار فير كانوا دي فورماسيون او نيفو ديال الالغوريثميك، او نيفو ديال لي فورماسيون نيفو ديال الالكترونيك منهم لو بروغرام ديال سيركويتو. وكانوا حتى او نيفو سافوار فير حيت خصني نلتزم من ناحيه الحضور من ناحيه العمل الجماعي. Je suis vraiment fier d'être parmi cette famille. Inch'Allah, يكون هذا العام plus riche, plus succès Inch'Allah.
يلا، à bientôt.